حيت دابا عندي الوقت غادي ندير هذا الفيديو، غادي نشارك معكم شي حوايج تسالاو ليا وزوينين. كانت اختي صيفطاتها ليا cadeau من المغرب ديال من Oriflame، Amber Elixir. هذا البارفان الثلاث زوينة، والكريم ديالها جو قربي تسالا باش تعرفوا، وال pot راه كبير وكنستعملو. الصراحة عندها واحد الريحة زوينة، surtout après ال douche من كديرها ولا يدك كتشمي واحد الريحة زوينة وكترطب. صراحة شوف راه تسالات ليا، بقى فيها والو. صراحة غزالين وغزالين وزوينين، زوينين بزاف. بالنسبة les parfums، انا البارفان ديالي هو هذا، هو La Vie Belle. تسالات ليا La Vie Belle ديالي، الصراحة هذا خطير. شوف بقى ليا فيها غير شوية، كنتقرزز عليها. نهار اكتشفتها خطيرة، كتعجبني، كنعشقها. هذه صراحة تسالات لي وخصني نعاود نشريها، وكتبقى في الحوايج خطيرة. يعني بحال دابا les manteaux ديالي مثلا، انا فين ما نجبدو فيه déjà الريحة، يعني ما كنحتاجش. هادو top صراحة. هذه تسالات ليا، شكرا لاختي، bisous من هذا الفيديو الا شفتي الفيديو. نشارك معكم هاد les déodorants. كاين هذا كنشريهم هادو من Lidl. هاد السيان عمري ما نشريها الصراحة، حسيت بانني من وليت كنديرها كانني ولات كتعرقني اكثر واكثر، كتبقى واحد الريحة خانزه في الحوايج. بغيت نشغل اللوحة هادي زوينة، ناغطه واعرة زوينة. انا شحال هادي من كنمشي مثلا ل Yves Rocher كناخذ ديالهم، حتى هي زوينة، surtout هذيك ديال القطن اللي ما فيها لا ريحه لا حتى شي حاجة، هذيك خطيرة، هذيك على ضمانتي واعرة. هذيك كنديرها من زمان من زمان من زمان، قبل كاع ما نجي لهنايا كنديرها ديال Yves Rocher. شنو اخر كنت صيفطوا ليا من المغرب؟ هاد كريم مرطب ديال الزعفران، سالا ليا، كنت صراحة ما عجبنيش. توليت كنديرو غير رجلي وكيرطاب رجلي، ما كنت كنديرو في يدي aussi، mais بصراحة ما عجبنيش، ولكن ساليتو درتو الرجلين. شنو تسالا ليا؟ كاين هاد ال gommage بالزعفران خطير، شوفوا شوف راه باش تسالي هذا، عرفتي كي داير هو بحال شي زبدة، خطير خطير، عرفتي vraiment gommage خفيف على البشرة وما كي agresse يش لك البشرة، بحال شي زبدة. ها شوف بحال شي زبدة كديروه مع شي هاد الحبيبات، صراحة زوين بزاف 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 بزاف. هو اللي كنستعملو ديما الصراحة. وعاد كنت كنستعمل واحد ما بقاش عندي هنا l'emballage ديالو، تسالى ليا ديال داك الخضر ديال اكسيون، حتى هو زوين. نهار نمشي لاكسيون ان شاء الله نصورو لكم، صراحة هذا زوين. وهذه اللي تسالت ليا ديال سيان ديال dissolvant، تسالى ليا خصني نعاود نشري صراحة. معكم هاد les vitamines هادو كنت جاو من المانيا، كنت صيفطتهم ليا صاحبتي من مشات تما وصيتها، قلت لها صيفطهم ليا وصيفطاتهم ليا، راه شرات لي بزاف، راه ما بقاوش عندي. صيفطات ليا هذا multiminéral، vitamine B 12، الكالسيوم، شنو صيفطات ليا مازال، مغنيسيوم، vitamine C، هادو كلهم راه تسالاو ليا. جربتهم. هذا تسالى ليا multiminéral، كنت كناخذو بزاف. واش كيدير شي حاجة ولا زعما كيعطيك واحد الطاقة والقوه؟ ما شفت شي حاجة. B 12 هذا كناخذو، اكتشفت بان قال لك الكالسيوم من الاحسن تاكليه تشربيه في العشية باش انه يساعدك انك تنعسي. انا كنت كناخذو في الصباح ما كنتش عارفه. هذا ال vitamine B 12 قال لك خصك من تكون مع معده عامرة، يعني وقت الغداء ان عاد يتكال. multiminéral كنت كناخذو في الصباح، درت تساله. واش كيدير شي حاجة ولا ما كيديرش شي حاجة ما نقدرش نقول لكم. انا غادي نساليه الكالسيوم دابا، غناخذ دابا وحده ديال العشية، ولكن واش شي حاجة واو top ou bien flop ما نقدرش نقول لكم. اللي جرباتو تقول لي est-ce que زعما واعر ولا لا. انا جربتهم، la vitamine C راه تسالى ليا، شوف باش تعرفوا l'emballage راه ما عندي فيتامين، وصيفط الوالدة ديالي كلشي، بحكم انها diabétique وكتبع واحد ال traitement ديال القلب وسميتو، من سولات الطبيب ديالها قال ليها تاخديهم ولكن مرة في شحال، حيت فيهم بزاف ديال السكر. هادشي اللي نقدر نقول لكم بالنسبة للناس اللي diabétiques، من الاحسن بلاش، ولا حتى الا بغاو ياخذوه مرة في شحال يعني ماشي. باش نكمل لكم هذوك البارفان نسيت هادو ما وريتو لكم. كانت هادي Zadig & Voltaire، هادي كانت جاتني صراحة cadeau شحال هادي وباقي. Non تسالات، كنت نشوف القمه بزز كتخرج، ما بيهاش، ماشي شي حاجة top. وهذه ديال العود، هذه كنت لقيتها في نوز، الصراحة خطيره. ما كنديرهاش لا سميتو، كنديرها للحوايج. الصراحة ما نعاودش لكم.